يا دنيا اجية وعينية اه اه ده فيكي راحة ولا عينية مش رايحة اه اه مش جاية اه حالتي النفسية زيرو النية اموشة تجنن اه يا عيني اه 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 اه, آه, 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 آه عيني عالحلوة لما تبهدلوا الأيام اه اه زمولكس الدنيا بقت وحشاوي لا قاعدة في البيت نافعة ولا فرجة على التلفزيون نافعة ولو الواحد نزل حتى يشتري حاجة من السوق بيجيله اكتئاب ده راجع ما كانت حلو زي الفل ايه اللي حصل بس؟ اه والله زمولكس عندك حق الناس بيت وحشة قوي وعينهم بتجيب الارض مش عارف يا اه مش كل ما جتنيل واطلع من عنق الزجاجة أقوم محشور لتحت تاني. بتحس كده زي ما أكون حد بيشدك؟ آه آه ميمس ده يبقى إيه اسطى كده يبقى عندك القولون حموكش تصدق ممكن؟ أنا تعبت وجبت آخر خلاص من أنا قررت أسافر بره البلد. ممس وانا خلفتك ونسيتك وانا مش واخد بالي ولا ايه؟ وانت عارف من الاول انك كوطي. عايز ونكسي حد قال انك مكتوب على بطاطي ولا ايه؟ اسمع منه حموكشه البلد ده احسن من غيرها وبعدين دي فترة وهتعدي. قالنا كتير قوي يا بنقول فترة وهتعدي. وبعدين انت مش لسه قايل انك مفلس ومديون وحالتك بالبلا عالسفر ازاي اطلع ترانزيت من المانيا عالاردن ومن فرنسا عاليونان وانت ليك حد في اليونان اه طبعا ده حبايبي كلهم في السعوديه مش انت دايما اللي كنت تقول اللي ما ينجحش في بلده وما ينجحش في اي بلد انا كنت بقول لك كده ايوه ما تاخدليش على كلمه براحتك يا حموكشه بس افتكر ان احنا بداناها سوا وهننهيها سوا عنته ايه الكلام ده ممس هنسافر سوا مش هسيبك يا صاحبي هتيجي معايا اليونان لو رحت المريخ انا وراك بالحضن يا صاحبي احنا بقى لما نروح اليونان نعمل يومات حموكشه وممس في اليونان انت متاكد ان احنا هنوصل كده ايوه يا عم انت مش دارس جغرافيا ولا ايه يا ممس؟ ما ده البحر الازرق اخره على ايطاليا وعالشمال الشمال اليونان. ايوه حموكشة بس ده لا باين يمين ولا باين له شمال. يا عم احنا هنفضل نعوم كده لحد ما تيجي اي مركب وتاخدنا معاها. ايه ده في مركب هناك يا ممس؟ عم بسرعه عم بسرعه. <applause> رايحين فين يا ابني وايه اللي جابكوا هنا؟ آه قلت لي. اركبوا اركبوا حبيبة عندك اركب الزمولات شفت هذا من ربنا مسعلان ازاي موقف لنا ولاد الحلال عشان احنا نيتنا خير انت متأكد انه رايح اليونان حموكشي مش انت مودينا على باشا؟ لأنا اليونان باشا لا انا هوديكوا حتة احلى من اليونان هتودينا فين أوديكوا سويسرا وحلوة سويسرا هو في زي سويسرا ولا جمال سويسرا ده انت هتدلعوا في سويسرا لعب السمك اه ليه كده باشا ما اتفقناش على كده خليك معاه شويش عبده اوامرك يا باشا يا جدع الله يخرب بيت امي معرفتك عم تنيل انت كنت تحلم تروح سويسرا من غيري